مستشار الرئيس الفلسطيني الدكتور محمود الهباش ينضم إلينا. مرحبا بك دكتور محمود. لماذا عادت المفاوضات إلى المربع الأول بين فتح وحماس؟ نحن لا نزال في طور المشاورات، سواء مشاورات داخلية أو لقاءات مع حماس وغيرها من الفصائل، أو المشاورات مع الأشقاء في مصر. هناك توافق على مبدأ تشكيل لجنة إسناد مجتمعي وليس لجنة إدارة. علينا أن نكون دقيقين وحريصين جدا في كل كلمة نستخدمها وفي كل مصطلح نستخدمه. نحن نتحدث عن لجنة إسناد مجتمعي تقوم بمساندة عمل الحكومة الفلسطينية في قطاع غزة لتلبية احتياجات المواطنين في قطاع غزة ولترتيب الأوضاع الكارثية التي نشأت عن العدوان الإسرائيلي، بما في ذلك إدارة المساعدات وتوزيعها والإشراف عليها وإدارة المعابر بمرجعية واضحة من الحكومة الفلسطينية وبإشراف كامل منها وبتبعية كاملة للسلطة الوطنية الفلسطينية ولمنظمة التحرير الفلسطينية الممثل الشرعي والوحيد للشعب الفلسطيني. لا نتحدث لا عن هيئة ولا عن لجنة إدارة، وإنما نتحدث عن لجنة إسناد مجتمعي لتحقيق التكامل في هذه المرحلة ما بين عمل الحكومة التي هي مسؤولة عن كل أرض دولة فلسطين بما فيها قطاع غزة، وبين الحاضنة الشعبية التي لها دور بكل تأكيد في إسناد ودعم العمل الحكومي. طيب سعادة المستشار، أنتم تتحدثون عن لجنة إسناد مجتمعي، ماذا عن حماس؟ تطرح عليكم لجنة إدارة قطاع غزة، هيئة للإدارة، وأنتم رفضتم؟ لا، يعني لا نستطيع أن نقول أنه هناك طرح مثل هذا وهناك رفض. كما قلت لك، نحن لا نزال في طور التشاور وفي طور البحث، متفقين على المبدأ أن تكون هناك لجنة إسناد مجتمعي في قطاع غزة تعين الحكومة وتعمل بمرجعيتها وتعمل بإشرافها. هذا أمر متفق عليه. باقي التفاصيل الفنية اللوجستية الإجرائية لا تزال في طور المشاورات وفي طور البحث، ونأمل في أقرب وقت ممكن أن يصار إلى حسم كل هذه التفاصيل لكي يصدر الرئيس محمود عباس مرسوما رئاسيا بتشكيل هذه اللجنة المجتمعية وتحديد واجباتها ومسؤولياتها وتحديد مرجعياتها وفق رؤية منظمة التحرير الفلسطيني. ولكن دكتور محمود، إدارة القطاع صرح مسؤولو حماس غير مرة بأنهم لن يقبلوا بأن ينسحبوا من إدارة القطاع، سواء باتفاق مع السلطة أو بغيرها. هل يحرج السلطة الفلسطينية أن تكون حماس مشاركة في إدارة القطاع وليس لجنة إسناد؟ سأقول لك كلاما واضحا ومباشرا وربما لا يعجب البعض. على حماس أن تعترف بأنها فشلت في إدارة قطاع غزة وفشلت في المسؤولية عن قطاع غزة طوال 18 عاما، والنتائج واضحة. إذا كانت تؤشر إلى نجاح أو إلى فشل الجميع يدرك هذا، وبالذات 2.5 مليون فلسطيني موجودين في قطاع غزة تستطيع أن تسألهم إذا كانت قد نجحت أو فشلت. هذه واحدة. ثانيا، هذه اللجنة، لجنة الإسناد المجتمعي، لن يكون فيها لا محاصصة فصائلية ولا مشاركة فصائلية. هذه لجنة إسناد مجتمعي من الكفاءات الوطنية يختارها الرئيس ويصدر بها مرسوما رئاسيا، ومهمتها واضحة ومحددة
وسقفها الزمني واضح ومحدد. نحن لا نتحدث لا عن حكومة موازية ولا عن لجنة عمل أو إدارة حكومية موازية، وإنما نتحدث عن لجنة مجتمعية ستساعد الحكومة الفلسطينية في إدارة قطاع غزة، وتعمل على تنفيذ برامج هذه الحكومة في قطاع غزة بإشراف كامل وبمرجعية كاملة من الحكومة. طيب سعادة المستشار، هذه اللجنة، لجنة الإسناد المجتمعي، قد لا ترضي الطرف المعتدي على قطاع غزة والذي يشن حربا كما تقولون أنتم في السلطة الفلسطينية انتهك بها حقوق الفلسطينيين، أطفال ونساء وغيرهم تهجروا. إلى أي حد بالفعل يجب مراعاة كذلك الطرف الآخر إسرائيل، بمعنى يجب أن يكون هناك جسم سياسي، لأن نتنياهو دائما يضع شماعة ما من وحدة فلسطينية، من سيحكم قطاع غزة وغير ذلك. صاحب الولاية على قطاع غزة وعلى الضفة الغربية والقدس هي منظمة التحرير الفلسطينية، وذراعها التنفيذي هو السلطة الوطنية الفلسطينية. دولة فلسطين هي صاحبة الولاية. إسرائيل دولة معتدية، إسرائيل هي عبارة عن احتلال. نحن لسنا أسرى لما يريده نتنياهو ولما يسعى إليه الاحتلال الإسرائيلي. نحن أصلا كل أهدافنا أن نتخلص من هذا الاحتلال وأن ننعتق من هذا الاحتلال وأن نقيم دولتنا الفلسطينية المستقلة كاملة السيادة وفق قرارات الشرعية الدولية. ما تريده إسرائيل نحن نعرف. إسرائيل لا تريد كيانية سياسية فلسطينية، لا تريد عودة منظمة التحرير الفلسطينية والسلطة الوطنية الفلسطينية إلى قطاع غزة، لأنها لا تريد وجود وحدة جغرافية وسياسية بين الأرض الفلسطينية، لأنها تسعى إلى إجهاض فكرة الدولة الفلسطينية. السلطة والمنظمة هي صاحبة الكيانية الفلسطينية وهي صاحبة الولاية، ونحن ننطلق من رؤيتنا الوطنية ومن مصالحنا الوطنية وليس مما يريده الاحتلال ومما يبحث عنه الاحتلال. طيب جلستم مع قادة حماس دكتور محمود في القاهرة، ماذا يطلبون؟ ماذا يريدون؟ ما هي النقاط التي يناقشونكم بها؟ الناس تريد أن تعرف كذلك، باعتبار أن الجلسات ما بين فتح وحماس تعرف أن تعددت كثيرا. ربما نكون الآن في وضع مختلف. نحن أمام كارثة وطنية نتعرض لها في قطاع غزة، ولم يعد مقبولا ولا ممكنا أن نظل ندور في نفس الحلقات المفرغة القديمة والحوارات العقيمة القديمة، الحديث عن حكومات والحديث عن شراكة والحديث كل هذا الآن على ما زال مسؤولو حماس يكررون عليكم هذه المطالب حتى هذه اللحظة وفي ظل الظرف الاستثنائي سعادة المستشار؟ يعني هناك طروحات كثيرة، كل طرف يحاول أن يطرح وجهة نظره. هذه وجهات نظر وهذه رؤى. نحن كما قلت نحن في مرحلة عصيبة وفي لحظة فارقة، لحظة تقتضي أن نغلب أولوياتنا الوطنية ومصالح شعبنا ومصالح بالذات 1.5 مليون اللي موجودين في قطاع غزة، حمايتهم، حياتهم، إنقاذهم من الحرب، قبل أن نتحدث لا عن حكومات ولا عن سلطات ولا غيره. الأولوية الأولى هي إيقاف العدوان وإنقاذ وحماية المواطنين في قطاع غزة، ومن حق أي طرف أن يطرح أي وجهة نظر. من حقه أن يناقش، من حقه أن تكون له رؤى، ولكن باعتبار أن من حق الوطنية يجب أن تتغلب في النهاية. طيب باعتبار أنه من حق الجميع طرح وجهة نظرهم، لابد أن أنقل لك وجهة نظر دكتور محمود. أنا أعرف بأن السلطة هي ضمن الاحتلال، هي يعني تمارس أدنى ما يسمح لها باعتبار أنها محتلة يعني من إسرائيل، ولكن كذلك هناك صوت فلسطيني يقول بأن السلطة الفلسطينية لم تقدم لأبناء قطاع غزة الشيء الكثير، وبالتالي ما من مشجعات على أن تكون بهذه الخيمة. يعني أنا لا أدري عن أي سلطة يتحدث هذا الذي يقول هذا الكلام. السلطة الوطنية الفلسطينية
طوال 18 عاما منذ انقلاب حماس عام 2007 إلى اليوم، ومنذ بدء العدوان الأخير هذا منذ أكثر من سنة على قطاع غزة إلى اليوم، وهي تعمل بكل ما أوتيت من طاقة وبكل إمكاناتها المتواضعة بالمناسبة. نعم، إمكاناتها القليلة. أنا أشرت لها بالسؤال. نعم. على توفير كل ما يحتاجه المواطن في قطاع غزة، الماء والكهرباء والصحة والتعليم وكل الاحتياجات المدنية. شكرا. وغير ذلك. هذا واجبنا طبعا، نحن لا يمكن أن نمن على شعبنا، هذا واجبنا وقمنا به وسنظل نقوم به. نعم، شكرا جزيلا لك من القاهرة مستشار الرئيس الفلسطيني الدكتور محمود الهباش على الوقت الذي منحتنا إياه.